السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في قناة السر المكنون. موضوعنا لهذه الحلقة هو كيفية معالجة السعال عند الأطفال والرضع. فأغلب الأمهات سيحروا في أمرهم، واش يعطوهم الأدوية أو يستعملوا المواد الطبيعية، وغالبا أننا تنخاف على الأطفال ديالنا من الأدوية، خصوصا من يكونوا مازالين صغارين. ف تنفضلوا اننا نعطوهم مواد تكون طبيعيه وخفيفه ما تضرش بصحتهم. فاليوم جبت لكم مجموعه من الوصفات، والمهم على حسب اللي متوفر في البيت، تستعملوا الام لهذاك الرضيع. فالوصفه الاولى غادي تكون عباره عن مبشور اللفت. فغادي ناخدو اللفت يكون طري، وغادي نبشروه نزولوا القشره ونبشروه بطريقه رقيقه حتى يصبح على هذا الشكل كما تلاحظوا. ومن بعد غادي نعصروه من الماء ديالو، وغادي نضيفوا لهذاك المحلول اللي غادي نحصلوا عليه، غادي نضيفوا له معلقه من السكر صغيره، وغادي نوضعوه اما في شي قاروره او كاس ونبداو نعطيوه للاطفال ديالنا. الاستعمال تيكون في الصباح وتيكون في بالليل. تيبقى ياخذ الرضيع، ممكن اننا نعطيوه له كسيرو، فهو تيعالج السعال بواحد الطريقه عجيبه، سبحان الله. هانتوما تلاحظوا فملي تنبدا تنعصرو، هانتوما تلاحظوا الماء اللي تيطلع من اللفت. غادي نوضعوه بحال هذا الشكل. هانتوما تلاحظوا تنبدا تنعصرو. هاد اللفت دابا الان متوفر، خصوصا عندنا فصل الشتاء، وكاين اللفت بكثره، فاننا نستغلوها في التداوي بها، خصوصا انها مزيانه للامراض الصدريه، تتنقي الصدر. هانتوما تلاحظوا هذه وحده، شوف شحال خرجت لنا تبارك الله. غادي نضيفوا لها معلقه من السكر، وهذا المحلول غادي نوضعوه في قاروره ونبداو نعطيو للطفل معلقه في الصباح وبالليل، فهي تتنقي الصدر وفي نفس الوقت مزيانه للرضع، نعطوهم مواد طبيعيه اللي تداويهم وما تضرش بصحتهم. هذا بخصوص الوصفه الاولى. اذا بخصوص الوصفه الثانيه، فالوصفه الثانيه غادي نستعملوا فيها البصل الاحمر، فهو مفيد للجعب التنفسيه وفي نفس الوقت ينقي الصدر. اذا فهاد البصل غادي نبشروه بهذا الشكل، وغادي نحاولوا اننا نصفيو وناخذ غير الماء ديالو كما غادي تلاحظوا. كما تلاحظوا فاحنا صفيناه وبقى غير الماء ديالو. فغادي ناخذ ملعقه من السكر، وغادي نستعملوها
نبقاو ناخدو معلقة في الصبح ومعلقة بالليل، فهي تتنقي الصدر وعادي تداوي السعال تيكون عند الرضع، فهي مزيانة. هاد الوصفة لا هي ولا الوصفة ديال اللفت، فهادو بالنسبة للرضع يعني مفيدين بزاف بشكل كبير. اذا بالنسبة للوصفة الثالثة، فهي غادي تكون عبارة عن زيت الذرو، ولكن غادي نستعملوها فقط للدهن بالنسبة للرضع، لان زيت الذرو شوية قاصحة، ف يعني الرضيع اللي عنده مثلا شهر وهذا يعني ما نعطوهاش الاطفال من قل سنتين، فربما انها تضرهم. فمن الاحسن اننا بالنسبة للرضع فقط اننا ندهنو الصدر الرضيع بها. فدابا كما تلاحظوا فمن يعني زيت الذرو اللي تتكون حرة، اللي تلاحظوا انها في ايام البرد تتولي هكا مجمده، فغادي ناخدو واحد الملعقه وندهنو نسخنوها وندهنو بها الصدر ديال الطفل، فهي مفيده جدا لنزلات البرد وتسخن لهم الصدر وتتزول حتى السعال. يعني مثلا الطفل من عامين الفوق ممكن اننا نعطوه هذيك المعلقه بالليل ونغطيوه وينعس، لكن شنو سميتو من قل عامين فانا تنأكد عليها فقط ندهنوا له الصدر بها، يعني ما نعطوهالوش يشربها. الوصفه الرابعه فهي عباره عن خليط من العسل وملعقه من الكركم وملعقه من الزنجبيل. فسنبداو نعطوها للطفل ابتداء من سن سنتين. فانا شخصيا هاد الوصفه تنستعملها لاطفالي، فهي مفيده جدا، يعني في ظرف 3 ايام يعني السعال تيختفي. لكن بالنسبه للرضع فالزنجبيل شويه تيجيهم قاصح ما يقدروش يعني نعطوه لهم، فهذه من لاج ديال العماين يعني ممكن اننا نستعملوها. دابا انا سنعطيكم الوصفات اللي تطلق للرضع وفي نفس الوقت للاطفال. هذا بالنسبه للوصفه ديال العسل والزنجبيل والكركم، فهي ايضا مفيده وتتنقي الصدر، وفي نفس الوقت يعني في ظرف الوجيز سبحان الله يعني تيتشفى الطفل وما تيبقاش فيه السعال. اذا فالوصفه الخامسه متكونه من اعواد القرنفل كما تلاحظوا، فغادي ناخذوها وندقوها شويه ونعملوها في زيت الزيتون ونسخنوا هذاك الزيت وندهنوا بها صدر الطفل. فهي مفيده جدا لنزلات البرد، فهي تسخن الصدر وتزول الالتهابات ديال الصدر. فانا سنأكد فقط للدهن، غادي نستعملوها فقط لدهن الصدر، ما نشربوهاش للاطفال او الرضع، فعلى حسب لاج ديال الطفل. لكن هاد الوصفات باذن الله يعني مفيده جدا لنزلات البرد والسعال اللي تعانوا منه الاطفال، فجربوها وما عاد تندموش. فحبيت انني نجمع لكم جميع الوصفات اللي ممكن اننا نستعملوها واللي ممكن ان المنتوجات ديالها توفروا عندنا في البيت، فجربوها لاطفالكم وما تخافوش منها وما عاد تندموش، فباذن الله يعني غادي يتشافوا. وفي نفس الوقت من الاحسن اننا ما نستعملوش مواد كيماويه وادويه وهذاك الشيء، لان تيكون الرضيع مازال صغير، فمواد طبيعيه ولكن تكون يعني ما تشكلش خطوره على صحتهم، هذا هو الاهم. فنتمنى الشفاء لجميع مرضى المسلمين، والله يشفي وليداتكم ويحفظهم، وما تنسوناش من الدعاء، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى اللقاء.